من سنة 2003 تقريبا بلش في عندي اهتمام كتير مكثف تجاه السينما العربية عامة والسينما المصرية خاصة. بنفس الوقت بشكل موازي كان عندي اهتمام كتير كبير بالموسيقى الشعبية العربية. أنا كنت مهتم بكيف بتعمل السينما، كيف تترك انطباعاتها وكيف بتستغل السينما اللاوعي العام وبتستهلكه عند المجتمع العربي بشكل كامل. أنا كنت مهتم علاقة الصورة بالعموم اللي هي موجودة بالسوق بشكل كثيف بكل أنواعها، من الهابط للمتوسط للتجاري للأفلام المقاولات الافلام اللي اجت افلام ردة فعل على المقاولات للحركات المختلفة. كل هول الافلام وتأثيرهم على المجتمع العربي عبر السوق. فصرت استعمل بشغلي الفني مقاطع من السينما المصرية وحطها بمفهوم مختلف وكونتكست مختلف، ومعظم الوقت صرت اعمل اضافات عليها من حياتي الخاصة. فكان بهم انه يكون في شيء خاص وبيرسونال تجاه هذا الشيء اللي هو كتير عام. اطرح مواضيع انا بهمني اطرحها وخليها تكون كتير خاصة من بين الفيكشن والدراما والكذب اللي انا عم بخلقه بالاعمال، لانه انا معظم اعمالي هن يعني بيست على اكاذيب انا بخلقها. ففي احد الاعمال مثلا اللي اسمه ديسكو اللي هو بدعي فيه انا انه انا ابن محمود ياسين الممثل الشهير المصري. وكنت بعمل سيناريو طويل عريض انه هو بلش بلبنان كمصمم ازياء، وهيدي القصه الحقيقيه تبع بيي، وغير اسمه من اسم سمير لاسم محمود، لانه بمصر كمجتمع اسلامي اسم محمود رنان اكثر، واذا بدك نوعا ما فيك مقبول اكثر. فقدر يلاقي نوعا ما هو قصة شوي فيها تكون حزينة عن انه كيف اختفى بيي من حياتنا، اللي هو حقيقة هو بيي انقتل بجريمة. ما انقتل بالغلط، يعني ما انقتل برصاصة طايشة بالحرب الأهلية أو نزل صاروخ قتل، لا، كان في ناس راحوا قتلوه. فبالتالي اختفائه من العائلة صار نوعا ما معوض أنا بأنه أعمل آباء خياليين اللي منهم أنه يكونوا محمود ياسين، أو كل مرة عندي قصة مع بيي. فصرت استعمل اللي حكيت عنه قبل السينما المصرية كخزان لأقدر اتخيل هيدي الواقع. من قتل ملك الديسكو، اللي هو هيدا الفيديو مع سري صور مأخودين، هن بولارويدز انا مصور فيهم افلام مصرية، كروبس من افلام مصرية. وبالنسبة إلي هيدا ستوري بورد متخيل للجريمة ارتكبت بحق بيي. فأنا ركبت هو الصور على أساس هيك صارت الجريمة نوعا ما. هيدا كمان أخدته وعملته كتاب، وكان عرضه بالفضاء اللي عم بعرض فيه الفيديو والصور لحتى الناس يقدروا ياخدوه معهم. كان الناس عم تاخد هيدا الكتاب اللي هو حجمه كبير وبياخدوه وهيك شكله حلو، بس هو الفكرة كله أنا عملته بهالحجم لحتى
حسس العالم بعدم ارتياحهم بالموضوع انه يكونوا حاملين، يعني حاملين حجم هالقد كبير. فالفيزيكاليتي تبع الكتاب كانت عم بتاثر على انا شو بدي اقول او شو صار فيي سيكولوجيا، بانه انا عم ركب ستوري بورد متخيل لجريمه بيي. عملت ألبوم كانت بنفس الفترة تقريبا اسمه ذا نيو ألبوم، اللي هو ريفيزيتنج لهول الأعمال. هو تيرن تيبلست ألبوم، بلعب أنا تيرن تيبلز وبفكك العناصر الموجودة بالموسيقى اللي عادة انعملت بمصر ولبنان، وبرجع بركبها بطرق مختلفة، بس مش كريميكس يعني، بس حتى يكون الموضوع واضح. انعرض بالقاهرة فيلم اسمه ذا نيو فيلم عن وجود بورتريه الرئيس حسني مبارك اللي بيتواجد بالافلام المصرية. فانا جمعت كل هول، مش كل، جمعت قد ما في مقاطع بيظهر فيها البورتريه تبع حسني مبارك بالباك جراوند، لحتى وركبتهم بسيناريو معين، حتى كمان اطرح نوعا ما ستيريوتايبس اللي بيتصور فيها لهيدا الموقع مع هيدا الشكل، مع هيدي البورتريه، على اكيد امفاسز او تركيز على موضوع السلطه وصوره الرئيس اللي ما بتغيب، ووجوده بالبابليك سبيس، ووجوده كمان بالسينما، ووجوده ومع مساءلة انه كمان بنفس الوقت انه اذا بنحط صورة بمكان ما فيها تكون مصدر سلطة، بس كمان فيها يكون مصدر اشتباه كمان بنفس الوقت. فهي شيء مختلط يعني. صباح الخير يا فندم. صباح النور. صباح الخير يا فندم. صباح الخير يا باشا، سعادتك طلبتني، اتفضل. تمام. صباح الخير يا فندم. ابشر يا تيمور. غير ما بلغ سعادتك ولا حتى يقول لي احميه ولا اي حاجه. طب متشكر. ربنا يكون بس انجز اي حاجه. صباح الخير. يا فندم حضرتك مش هتروح، الحاجه تصل اكتر من مره قليله. والمكتب ما كانش لسه اتلمع لحد دلوقتي يا حيوان. ازاي يا استاذ رضوان؟ في اعمال سكالبتشرال بين ناين ساينز إلهم علاقة بالموضوع، سيري فوتوغرافية، في أعمال بعد ما انعملت ان بروجرس اللي هن إلهم علاقة بتايتلز الأفلام. هيدا حيكونوا شقفة من 1000 تايبس اللي هو عمل ان بروجرس. وهلا عم بشتغل للسنتين القادمين اعمل معرض بيجمع كل هول الاعمال مع بعضهم، اللي هو اسمه بالانجليزي ايجيبشن سوب اوبرا، او مثلا مسلسل مصري طويل او غير منتهي نوعا ما. وهو كل الاعمال اللي عملتهم لهم علاقه بالسينما المصريه، بين صوت وصوره وانستليشنز وفيديوز واوبجكتس. اطفال احداث هو ارتست كولكتيف بين فرتان افاكيان، حاتم امام، وانا رائد ياسين. اول شيء كنا مهتمين ب تطور تصوير فوتوغرافي بالاستوديوز هلا، وكيف كيف الفوتوغرافيا بتعكس بشكل كتير قوي احلام وتمنيات الطبقات الاجتماعيه المختلفه. عاده بس تروح على استوديو انت بتتصور مع ما تتمناه ان يكون هناك. يعني
انت صار ما في داعي تسافر على باريس لتتصور بباريس، ما بقى في داعي تروح على اي مكان بالعالم، فيك تكون باستوديو وراك في بلو سكرين، وفيك تغير الباك جراوندز. وهيدا النوع الفوتوغرافيا لاحظناه انه بيتطور اكثر شيء بالعالم الثالث، يعني ما عم يتطور بالعالم الاول، لانه مثلا واحد بالمانيا بسهوله هو بيروح على باريس وبيتصور، ما بده يركب كل هيدا ويعمل. نحن كنا مهتمين كمان بانه تفوت على عقليه المصور، كيف بيركب هو سيتويشنز مختلفين، بيعمل منك 5 اشخاص، بحطك مع فنانة مشهورة، بحطك بين احضان هيفا وهبي، يعني قصص كذا. هيدا احد الاعمال اسمه خذني الى هذا المكان اريد ان افعل الذكريات. صرنا نحن صحيح هو هيدي جملة مأخوذة من فيلم الليمبي اللي هو بيمثل فيه محمد سعد، اسمه فيلم كتكوت اكشلي. ف وفي بين كوميدي، بس لا نحن اخذنا هيدي صحيح هو بين كوميدي، وهو المشروع كله فيه شيء من الهيومر والكوميديا، بس هو سؤال كتير حقيقي عن انه كيف الناس صارت ما بقى تقدر تعيش ذكرياتها، بس بتروح بتفبركها تعملها لذكرياتها. فهو المكان غير موجود، هو بلو سكرين، والذكريات غير موجوده، فهو عم يعملها يعني بين انه يكون هون وهون. هيدا الشيء كان بالنسبه لنا هام. عملنا ساري اسمه Untitled Couples، اللي هن عباره عن اجساد ريدي ميد موجوده لعرسان. انت بس بتروح تتصور، بحط لك راسك وراس عروستك على افخم فستان وافخم بدله بافخم قصر. نحن اخذنا هيدا لانه بالنسبه لنا انه صار حتى ايفن موضوع يعني تستعمل جسد غيرك لحتى تاخذ صوره تذكاريه لحاله اجتماعيه معينه. كان هيدا الشيء غريب ولازم واحد انه ينتبه له نوعا ما. تعلقنا بالفيلم المليوني مشاهد اللي هو الليمبي، لعله له تأثير علينا يعني كفنانين. قررنا ناخد هيدا الاسم، هو مستوحى من فيلم اللي بالي بالك، لأن بقول له بمشهد انه اعصرك انزل منك اطفال احداث.